وعلاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك يبغيك راهو ينرفي فيك. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك يبغيك راهو ينرفي فيك. قسما بالله غير انت caméra cachée في البلاد TV، ريح مبرونشي معانا ما تكرهشي. أعزائي المشاهدين، صحة فطوركم، مرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفية وعلاش تحلف. تخيل أنك في يوم من الأيام طيح في موقف كيما هذا، كيفاش راح تكون la réaction تاعك؟ سليم، ça va؟ سلامة، ça va، لاباس؟ لاباس. شوفني خويا. 1000 جوزي جوزي، حطي شعري لهنا قاعدين تما. عيط لك تليفونك مغلق. هكاش منها. الله يسترك خويا العزيز، على خير. هادي شارجالي. سليم جوزني بالخف، راني مقريه في ال train. دوك تمتم rapidement جوزي. هاي مقريه في ال train. نقبلها اخو، لا نقبلها كاع. تمتم rapidement. لا لا اسمح لي خويا، فوتني هنايا صح. لا لا خويا، كان شاورتنا بالك فيها سلاح. علاه خو حقرة هذه. وكان شاورتنا بالك فيها سلاح. وجا زوج رجال خو، ما شفنا شي. كيف؟ ما فيها والو هذه. ما فيها والو هذه، ما كاش كيفاه كاع هذه. خلاص خويا c'est bon، راح نجوز لك c'est bon. ايه جوز لي خو بلا مزيان. خويا دقيقة باك نجوزها rapidement. ها؟ طيب اكون في. خلاص اروح نجوزك اروح. لا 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 يا فهميني، ارواح ولا غير تجي. بس علاش زعف جيت قبلك؟ وين قبلي جيتي قبلتي؟ قبلك. لا لا. يا ودي كيف قطعتي ديالك؟ لا لا قبلك. جات قبل وحب يجوز قبلها. لا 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 ما جاتش قبلي خويا، لا جات قبلي. الله يهديك مدام. الله يهديك انت. الله يهديك. normalement دير الصف منا ماشي علاش ندير الصف اللي مقريه في الطريق مدام؟ لا لا وحنا ولا مقريين حنايا. لو كان جيتي قبلي تفوتي منا، ما تفوتيش منا وتدخلي direct عندنا لهنايا. عيطك في التليفون وما رفدتش عليا التليفون تاعك وطافي. علاش مسخرين فيا يا ودي؟ خلينا ما تخليش واحد يهضر هضره خاطئه. فوتي يرحم بابا، فوتي. الله يهديك انت اختي. سمعتي؟ فوتي دوك هنايا. لو كان فوتها هي قبلك، لو كان فوتها هي والله ما تفوت قبلي. ها يا سيدي، قسما بالله ما تفوت قبلي ونعرف واش نعرف. والله العلي العظيم. ها يا سيدي 5 دقائق نفوتها. قلت لك والله ما يفوتها، فهمتني؟ والله ما كنفوتها قبلي. ينحي والله ما كنفوتها قبلي. انا remarqué قلت لك خويا ايه 5 دقائق. قلت لك والله العظيم ما تفوت قبلي. صدقني غير تفوت قبلك. ها؟ تفوت قبلك. ايه خليها والله غير احبسها. ينحي الشركة ديالك. والله خليها هكذا الشركة وما تمس لي. انا خدام، انا خدام. والله خدام، انا ثاني خدام. ما تلعبش بيدك خويا، ما تلعبش بيدك. بالك توشيها، بالك توشيها. جات قبلك جوز قبلها، توشيها توشيها. شوف نحيدك توشيها نحيدك. انا خدام والله ما يفيتها قبلي. ها يا سيدي بالله قسما عظما ما يفيتها قبلي. جيت قبلك خويا. والله ما كيفيتها قبلي. ها يا سيدي علاش راك تسوق؟ والله ما كيفيتها قبلي. علاش راك تذبح؟ نقول لك حاجة، والله العلي العظيم فوتها قبلي. ودير واش حبيت. فوتها قبلي. انت مش فايت عندي. خلاص فوتها قبلي، ما فوت عندك، فوتها قبلي. ايوا ورا الاخر تاعكم. يا محمد واش راك تعيط؟ دورت بيا. والله العلي العظيم ما تفوت قبلي. تفوت قبلك، راك تعيي في روحك صاحبي. لا انا تعيي في روحي. عيط المسؤول تاعك. اسمع دوك نشكي بيك ما خليتنيش. اشكي بيا، اشكي بيا normal. عيط للبوليس، عيط لل gendarmes. لا لا اشكي بك هنا في الادارة. عيط للادارة. خويا العزيز هذه احد جوز قبلك. لا لا ما تفوتهاش. احد جوز قبلك. ما تفوتهاش قبلك. نحيدك نحيدك. شوف قلقتني على بالك. نحيدك ما تقلقنيش بزاف، سمعتني؟ روح جوز من هيك ما تجوش من لا لا هنا انا جيت قبلك هنا. نحيد شو تعيي في روحك. نعيي روحي normal، انا مش خدام راني قاعد. نعيي في روحك. انا راني مانيش خدام كاع. نحي له نحي له. ما تدخلش روحي مع ذوك، دبر راسك معاه. واش راك حاب؟ واش راني حاب نفوت الاول؟ خلاص دوك نفوتك، حط لها دوك نفوتك، حط دوك نفوتك. يا ودي قلت لك انا نفوت. حط دوك نفوتك، كيفاش نفوتك؟ كيفاش نحب نفوت؟ اصبري. والله جيت قبلك راني شدي يا مقريه في حبابة، الطريق ما شدي يا عجبنيش. حبابة، يا حبابة قلت لك ها. خويا. انا قلت لك يا حبابة شدي. انا مقريه في انا الطريق. خلينا مقري في الطريق. لو كان راني رحت على بالك. يا حسرة. هاك سليم هاك. تمتم rapide. يا ودي ريح. 5 دقائق، 5 دقائق. شدي. اصبر، اروح تخلص انت. لا ما خلصت. دخلت كاع خويا، دخلت. فوتي انا. يصبر دوك نفوت. يا ودي فوتي ضروك، قلت لك نقول لك اقسم بالله العلي انا حلفت لك بالله. صح، نديروا حاجة شابه، نديروا حاجة أيوة. شابه. اجي نقول لك حاجه، اجي اجي. واش؟ caméra cachée خويا، انا نقصر معاك، اسمع. قصرنا. يا سيدي انا فيت من هنايا. les hommes بصح قال لك والله ما تجوز. والو علاه. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك يبغيك، راهو ينرفي فيك. شو هذه السنيقه هذه؟ هاي les cadeaux تاعك، قول لهم صحة فطوركم، صحة رمضانكم. صحتكم، صحة رمضانكم. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك يبغيك، راهو ينرفي فيك. مشاهدينا الكرام، ما تزابيوش لانه هناك client واحد اخر نشوفوا la réaction تاعو ولكن بحكاية مختلفه. ابقوا معنا باش نشوفوا ردة فعل هذا الزبون. نعم، اسمح لي. l'équipe، كيما راكم تشوفوا deux jumeaux الله يبارك، او خرج الاول وال deuxième دوك يدخل يهبلهم. حبيبي هبلهم. الحليف. d'accord، الحليف، اتكل على الله. بلونا جاتك يا خو 1313. خلصني قبل ما عطيتك 150. ما عطيتنيش. عطيتك 150. حق ربي ما عطيتني، والله العلي العظيم ما شديت، والله العلي العظيم ما شديت دراهم يا اخو، تكذبني في وجهي. والله ما شديت دراهم يا اخو. قلت لي دوك. حق ربي ما شديت دراهم. خلاص دبر راسك، جيب الشيف. عطيت له 1500، 1500 دينار. قلت له 1500، قال لي دوك نجي. ايه كيفاش قال لي دوك نجي؟ قال لي دوك نجي. ما ديتش خو، ما ديتش، ما شديتش دراهم. ها وال bon مازالوا يا خو في الماشينه يا خو، سبحان الله. جاي يرفد السلعة ما ترفد السلعة يا خو. 1500 دينار، قلت لي جاتك 131000. يا سبحان الله، دراهم نديرهم في la caisse خو. عطيت له 150، اقسم بالله عطيت له 150. سالم حق ربي ما عطاني يا اخو، والله العلي العظيم، ها وربي راه شاهد والله. سبحان الله، سبحان الله. انت كيفاش عطاك دراهم؟ والله ما عطاني. ما تحلفش والله. حق ربي ما عطيتني، والله العلي العظيم ما عطيتني. محسوب انا منك كذب. شوف انا والله العلي العظيم ما شديت دراهم، والله ما شديت دراهم. عيط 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 عيط، c'est pas normal هكا. والله ما شديت دراهم. انا قلت لي رايح ودوك نجي. صح، انا قلت لي رايح ودوك نجي. انا قلت لي عيطوا لي دوك، انا رحت وعاودت وليت. صافيني اللي ما نقولش دراهمك. شحال؟ والله العلي العظيم عطاني دراهم يا اخي. لا قلت لك انا راني في العلي، انا كان مشتري هنا. اقسم بالله قلت 150، اقسم بالله قلت 150. c'est bon، c'est bon، شدي لي. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك يبغيك، راهو ينرفي فيك. ما تقلقش، هذا cadeau ديالنا. لا حيدرت لنا. قيس ما قلقناكش في la caméra. درت لنا. voilà، قول لهم صحة فطوركم وصحة صحة فطوركم وصحة رمضانكم. جوج قناة البلاد ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. ربي يحفظك. الله يسلمك. وعلاش تحلف؟